بسم الله الرحمن الرحيم. حديثي إليكم اليوم عن أمر يحبه الله ورسوله، عن أمر يحقق لنا السعادة، عن أمر هو روح العبادة ومفتاح قبولها، عن الرفق بالنفس والرفق بالغير. أتحدث إليكم عن الوسطية، منهج عبادة وحياة. لقد تعبد الله خلقه بواجبات وتشريعات تحقق لهم السعادة في الدنيا والآخرة، وهذه التشريعات تقوم على الوسطية والاعتدال من ناحية مقدارها وطرق أدائها، ومن ثم كانت الوسطية معلما من معالم الإسلام وخاصية من خصائص الأمة الإسلامية فكرا وسلوكا، بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته ومع الآخرين. فالوسطية في الإسلام منهج تربوي أهم معالمه أن الوسطية طاعة لله ورسوله، كما جاء الأمر بها واضحا في القرآن الكريم والسنة النبوية، حيث يقول تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. ومن معالم الإعجاز في هذه الآية أنها رقم 143 في سورة البقرة، التي عدد آياتها 286 آية، أي أنها جاءت على نفس منهج الوسطية تماما. وفي السنة النبوية يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى، فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، وذلك أن الوسط محمي بطرفين يحققان المحافظة عليه من التلف، فالوسطية هي ميزان العدل بين الإفراط والتفريط. أن الوسطية في الإسلام تتحقق من خلال أدوات علمية وتربوية تحقق الأمن والسلام للجميع، وذلك من خلال منهج التيسير والتسامح. وإلى هذا يشير النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الله لم يبعثني معنتا ولكن بعثني معلما ميسرا. وأمر صلى الله عليه وسلم الصحابة بالوسطية في قوله: بشروا ولا تنفروا ويسروا ولا تعسروا. وتتجلى مظاهر الوسطية في مجالات عديدة، منها مجال العقيدة، فقد جاءت معالم الوسطية واضحة فيه من خلال بيان الأصول وأدلتها في الكون والنفس. يقول تعالى: وإلهكم إله واحد، ويقول سبحانه: إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. وفي مجال العبادات تتحقق الوسطية في التيسير، فالضرورات تبيح المحظورات والمشقة تجلب التيسير. يقول تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. ويقول سبحانه مبينا لب العبادة: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وفي المجال العملي والتعاون مع الآخر ألقت الوسطية بظلالها الوارفة مثمرة أطيب الثمر وأشهاه، فالتواصل مع الثقافات والتعامل مع الآخر من مقررات الشريعة الإسلامية. وقد كاتب رسول الله صلى الله عليه وسلم الملوك والأمراء وقبل هداياهم، كما أباح لأصحابه استخدام آنية أهل الكتاب والأخذ بعلومهم، وهذا ما أسس له القرآن الكريم في قوله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. وبعد،
فالوسطية تحقق التواصل والتوازن والأمن النفسي، وتفتح أبواب المعرفة وصولا إلى روح الخطاب القرآني في قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.